مساعد الركراكي. الملك أمر بتواجد عائلات الأسود في مونديال قطر. مرحبا بكم في قناة اليوم بالدارجة. هذه القناة تقدم لكم جديد الأخبار المغربية والدولية. المرجو من المشاهدين الكرام الاشتراك وتفعيل جر الجرس لتلقي آخر الأخبار اليومية. قال رشيد بن محمود مساعد مدرب المنتخب المغربي الأول لكرة القدم وليد الركراكي إن الملك محمد السادس أمر بتواجد عائلات اللاعبين معهم في قطر. وأضاف بن محمود في لقاء نظم اليوم الجمعة بالمعهد العالي للصحافة والاتصال بالدار البيضاء احتفاء بالإنجاز التاريخي لأسود بالأطلس في كأس العالم قطر 2022 أن الرؤية الملكية كانت تؤكد على تواجد العائلة المغربية بجانب اللاعبين. وتابع مساعد الركراكي في هذا اللقاء الذي عرف حضور عامل عمالة آنفا ورئيس المنطقة الإقليمية الأمنية ومسؤولين ورياضيين وإعلاميين. كانت العائلات تقدم دعما كبيرا للاعبين في الملعب وكذا خارجه في الحصص الأخرى. وسجل الإطار الوطني أن الجو العائلي كان الهدف منه هو الخروج من ضغط المباريات، مضيفا أن علاقة الطاقم التقني باللاعبين سادها جو النشاط سواء في التدريبات أو داخل الفندق. ولوها المدرب ذاته بالانضباط الذي أبان عنه اللاعبون في التعامل مع الخطط التي يضعها الناخب الوطني وليد الركراكي ودفاعه المستميت عن القميص. كما أوضح بن محمود في هذا السياق أن مجموعة من اللاعبين كانوا قد تعرضوا لإصابات غير أنهم تشبثوا باللعب والدفاع عن القميص الوطني. وشدد المتحدث نفسه على أن الحضور الجماهيري المكثف من طرف المغاربة في قطر كان حافزا وداعما قويا للمنتخب للتنافس أكثر في هذه التظاهرة العالمية. من جهته أكد اللاعب السابق في صفوف المنتخب مصطفى الحداوي أن المشاركة القوية للفريق الوطني باحتلاله المرتبة الرابعة عالميا أبانت عن أن المملكة بلد الكرة، بلد الجوهرة السوداء العربي بنبر. وأشار الحداوي إلى أن اللاعبين سواء المحليين أو الذين يلعبون في الخارج كانوا يلعبون بقتالية وأظهروا أنهم أسود بمعنى الكلمة. وأضاف لاعب المنتخب المغربي سابقا أن الإطار وليد الركراكي استطاع أن يحول الفريق إلى عائلة، وهو ما تم استغلاله بشكل إيجابي انعكس على المردودية. ولفت المتحدث نفسه إلى أن المنتخب المغربي كان في مستوى عال أبهر الجميع، والنتائج التي حققها ليست بالصدفة، مضيفا أن هذا سيمنح المغرب مستقبلا جيدا بوجود لاعبين صغار في السن. مرحبا بكم في قناة اليوم بالدارجة. هذه القناة تقدم لكم جديد الأخبار المغربية والدولية. المرجو من المشاهدين الكرام الاشتراك وتفعيل جر الجرس لتلقي آخر الأخبار اليومية.